بسم الله الرحمن الرحيم. اخوان، هسه نسوي لكم فد دوا علاج قديم، هو صيني اسيوي، هو اسيوي الظاهر، يعني من اسيا، بس كلش قديم. هذا العلاج يختص بالقحة، يعني دول القحة، هواية هواية مؤثر ومجرب وجربوه، واذا طلع مو خوش هذا يعني ردوا عليه بالتعليقات. طبعا هو شنو؟ هو عبارة عن شلغماية وشكر. الشلغماية تلزمها تقصها هيك من فوق، تسويها مثل القبض، بعدين تقحورها. شلون نقول احنا تقحورها؟ ايش تسوي لها؟ ما ادري. تصير بهالصورة هذه، يعني ثخينة، وهن من جواها ثخينة، بس يصير بيها فد مساحة. هاي الشلغماية من تتقحور وتكمل تحط شكر عليه داخل هاي الحفرة اللي انت سويتها. هسه هذا يعني تقدر شوية بعض الأشياء تنثرها فوقها، مو مشكلة. من كملت تغطيها. هذا تخليها من الليل للصبح، يعني من قبل ما تجي تنام تقصها تكملها تسويها تخليها للصبح، وان شاء الله باكر الصبح نكمل الفيديو وان شاء الله ندمجه وننزله. وهذه التجربة خاصة بصفحة ظلت القوق بقلبي. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا المقطع الثاني راح ندمجه ويا المقطع الاول ونشوف نتيجة هذا الدواء. هذا الشلغم، الشكر كله تحول إلى سائل ثخين. هذا علاج للقحة، بس علاج مو طبيعي. والله حتى طعمه طيب، يعني مو بس طعمه، يعني الفوائد مالته جدا جمة، جدا هواية. فهذا المقطع سويناه خاص إلى صفحة ظلت تقوق بقلبي. إذا أعجبك المقطع اكتب تم حتى يوصلك الجديد إن شاء الله.